كل عيد بيقضوه سوا، مثل هالأيام بيكونوا فرحانين. هي بتكون اشترت تياب العيد، وهو كمان بيكون جاب أحلى تياب كرمال يشوفها فيهم. هو يختار الأزرق لأنها هي كتير بتحبه لهاللون، وهي بتلبس الأحمر لأنه بيعشقوا عليها. يتواعدوا بمكان ويطلعوا سوا، ياخدها على المراجيح وتركب معه بالسفينة، مع إنها بتخاف تركب بآخر مقعد، بس هو كان يحب وكانت تركب مشانه. كل ما تقوى تتمسك فيه، تصرخ وتضحك، قديه خايفة وقديه مبسوطة. لحظات بتجنن من حياتها، هو عم يضمها ويطيروا سوا وصوتن عالي. المكان الوحيد يلي فيهم يصرخوا فيه من الفرح. وهلأ هو وينه؟ وهي كمان وين صفيت؟ هي تزوجت لأنه أهلها ما قبلوا فيه. هو ضاع، هي انكسرت. وهلأ اجا العيد، هو لوحده وهي مع رجال ما بتحبه. هو عم يموت وهي عم تختنق. هالعيد كان غير كل الأعياد، اثنيناتهم عم يصرخوا، بس هالمرة مو بالملاهي ولا بالسفينة. اثنيناتهم عم يصرخوا، بس هالمرة مو من الفرح، من الوجع.